السلام عليكم، مبروك عواشركم وباش ما تمنيتو ان شاء الله بالصحة والعافيه، واللي مريض الله يشافيه. واش نقول لكم، البارح كنشوف واحد الفيديو ديال واحد السيدة مريض فيها الدود. اولا كنشوف فيديو ديال السيدة اللي مريضه مسكينه اللي فيها الدود اللي في درب غلف، اللي مشى عندها مول الشكاره. فلا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بغيت نسولك السي الوردي، واش ما قادرش على الوزارة في الصحة، في اطار الصحة، حيت مول وزارة التعليم حتى هي غنجيو لها من بعد ان شاء الله. الا ما كنتيش قاد تقاد الامور ولا ديك الطبه ولا ديك السبيطارات كما ينبغي، خلي واحد خروج الشعب يخدم. هادشي باش غنتاقدك انا، يعني ما تبقاش تحمق فينا. مرا خارج لها الدود وعندها عاطيها rendez-vous، هذاك المكلخ في السبيطار اللي عاطيها rendez-vous ديال 4 mois، عاد ناض مول الشكاره، حيت خصو يجي دابا مول الشكاره ولا شي واحد عنده تليفون يفيلمي هاد السيد هذا بانه مريض، عاد نتوما كتدخلوا كداواو. ما فهمتش واش الملك كيرجل فيكم وانتم ما بغيتوش ترجلوا ولو 1.5. ما هادشي اللي بان لي انا، الملك كيرجل فيكم نتوما ما كترجلوش. علاش؟ الله اعلم. السيدة فيها الدود مريضه، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. واش يخرج واحد يسبكم ويسب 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 ويطيح بيكم وانتم فاصلين في واحد ال niveau شنو هو، كتوليو même في الارض، يعني ما تقبلاش العقل. علاش ما ديرش خدمتك وتوقف على دوك الناس؟ قبيب خويا راك عزيز، لا حفظك، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما فهمتش علاش ما ديرش خدمتك وتوقف على ديك الطبه. سيدي خويا اللي غيخدم مرحبا، اللي ما غيخدمش يمشي في حالاته. كاينه ميزابي، كاين توقاف. واش انا فرم اللي غيوقف عليه بماركيز وكيخرج فيها في عيني وضفارو كحلين؟ واش السيدة عندها rendez-vous فيها الدود وفيها الزبل، ما عتحاشاكم ما عطيهاش rendez-vous، تا مالك؟ واش ما هذيك كون كانت امك ولا اختك في غداوه، دخلنا عليكم بالله كون كانت ولي ام ديالكم ولا الاخت ديالكم هذيك السيدة في غداوه. يعني حاله فقيرة ضعيفة وجد الخطير. شو سبحان الله يا ربي، كيقول لك يمهل ولا يهمل، ربي كيقول لك يمهل ولا يهمل. شو دابا هذا السيد ناض الدري مول الشكاره في الماء كذا كذا، تعاونوا معاه الحمد لله، جاب الله تيسير، كانوا شي محسنين دخلوا تعاونوا معاه. ولكن الغريب في الامر واحد الرئيس كان رئيس شفر ليهم ارض ديال 55 هكتار، السمية قيدتها باش ما ننساهاش، جماعة واد النعناع عاونات سلا اقليم سطات، عندها اكثر من 55 هكتار ارض سلاليه، en plus de ça ما كتباع ما كتشرى، يعني هذيك كتبقى تورث هذيك الارض من الارض الارض يا السي مكلخ، يا السي رئيس اللي كان رئيس جماعة، واللي كنشوف الفيديو دابا باش طاقاوني ان خوها مات عندك، ما كاين لا accident travail، ما كاين حتى c'est normal. بقى معاهم في هاد البلاد هذا، جا بقى نجي ندير معاك انت اللي غنشوف هاد الحقره وغنشوف هاد الظلم وغنشوف هاد التعدو. ما تبقاوش تحمقوا فينا، ما تبقاوش تحمقوا فينا. باش نهني واحد القضية اللي غنقول لكم، اللي كيقول ما عندوش وراق، ها هو الشيء ما كنفتخرش به، كنفتخر حتى مغربي ديالي، شي كنفتخر حتى مغربي ديالي، يعني ما عندي ما ندير بهذا ال passeport. انا باغي بلادي، باغي نعيش بلادي، وهربنا بسبابكم نتوما، هربنا بسبابكم نتوما، حنا هربنا بسبابكم نتوما، وانتوما كتزيدوا تكلخوا فينا. وهاد هاد هاد هاد, هاد المسؤولين هادو ديال الزبل ما فهمتهمش اش كيديروا باش يشدوا واحد السيد يعاونوه مريض، سير عاونو مريضه سير. ما فهمتش علاش حنا كدولة اسلامية هادشي راه كاين هنا في اوروبا، هادو ما كيقولوش لا اله الا الله وحسن منا. ما فهمتش، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، اللهم ان هذا لمنكر. كتشوف هادشي كيضرك في راسك خويا، مالكم على هاد الحالة؟ ها كينوضكم جلاله الملك محمد السادس، سيروا ليه عاد كتمشيو، سيروا ليه عاد كتمشيو. علاش هادشي ما ديروش انت ويعيط لك ويقول لك خويا تبارك الله عليك ما شاء الله، projet درتي مزيان، وقفتي هذوك الناس عند الحد ديالهم مزيان. علاش ما فهمتكمش علاش؟ غنبقاو حنا معاكم بحال هكا ديما فيديو. الحمد لله بقاو ديما خصنا فيديو، خصنا هادي خصنا هادي خصنا هادي. ما فهمتكمش علاش ما نديروش واحد الخدمة اللي انا منيتي. دابا راه شوف راه 2017 كلشي غيبقى حاضيك، اديها لبالك. كلشي غيبقى حاضيك. حموده غتحماق مع هادو ترى بزاف. ويا خا تسوتسو تحماق. اجي كتبان لك مرا مسكينه في الدودو، واحد عطاها rendez-vous ديال 7 شهور وكتمو كره عيط مع شكون هو، نزل الوردي من بلاصتو، خصها الدواء، راه هذا هو الحماق. حمزة صباح النور خويا، صباح الخير خويا عمر. فلا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ملي كتشوف هذا المنكر كتقول اللهم ان هذا لا منكر. شادين هذوك المناصب، علاش تخليو عباد الله تتخرج تغوت؟ ادي انا باغي حقي خويا، خدم ولا خلي ولد الشعب يخدم، صافي. ما قادرش تخدم خلي ولد الشعب يخدم، وكاين اللي غيعطي وكاين اللي غيعطي، صافي. نتوما ما بقيتوش تعطيو، كبرتو، ال train مشى، خليو وحدين اخرين زويونين ولاد الشعب منا والينا اللي غيخدم بلادو. اما انت ما تعطينا والو، ما غتقارونا بهضره ولغة الخشب بحال شي مسرحية تفرجنا فيها وغنبقاو نتفرجوا فيها. باش نقول لكم مبروك عواشركم وباش ما تمنيتو ان شاء الله. وانا ملي كنقول جلالة الملك محمد السادس راه ما كنتملقش عليه، عزيز عليا فقط. الله الوطن الملك toujours، ما عندناش مع داك الشيء ديال التصاور محروقة، فلا داعي. انا بامكاني قصف، ولكن انا كنبغي واحد الانسان، راه كنبغي واحد الانسان بغيت نشوفها من بعيد. انا اللي ضد المسؤولين اللي كيديو ديال عباد الله، هاد المسؤولين اللي ما كيخدموش، يعني ما فهمتش، ما عندهم لا ما كيفكروش في الدنيا، والحمد لله ربي كيخلصهم في الدنيا قبل من الاخرة. اوبي راه والله حتى ما خاف كان اعظم. خويا حسن السعادة مبروك عواشرك، ونتمنى لك خويا تكون حدا الام ديالك ان شاء الله، وكنتمناكم كاملين تدعوا مع الصديق ديالنا حسن السعادة، والله يسهل على كل واحد. وتحية لك اختي رانيا، السلام عليكم ومبروك عواشركم. فكنتمنى من وزارة الصحة تفيق شوية، راه هادشي شنو هي الصحة عندنا، راه الصحة هي كلشي، راه الصحة هي كلشي عندنا، وعندنا الهشاشه بزاف، راه عندنا الهشاشه بزاف. فلا داعي هذيك الناس اللي عندهم بحال هذيك السيدة راه في الدود الله يستر، راه خصها الدواء 100% ويوقفوا عليها حتى اللي ما اداش الواجب ديالو ما عندنا ما نديرو به. mais زابي خويا راه ولا العمومي، ولا كيجي يخدم ساعتين في المخزن وكيمشي يكمل في العمومي، الله يسهل عليه خويا. انا يخدم ليا حقي ديال المخزن ديال الدولة ويمشي يكمل في العمومي حتى 60 ساعة، يدير les heures supplémentaires ديالو كيف ما بغى. حنا بغينا واحد اللي ما بغيناش واحد اللي غيجي يضرب ساعة ونص عندنا ويمشي يكمل 5 السوايع في ال privé في ال clinique. اما هادشي حنا ما بغيناش، حنا بغينا الدولة. حنا كنطالبوا، حنا دابا حنا كنطالبوا من الدولة شوية تعيق سبيطار ميريزكو شوية، عيقوا شوية ميريزكو ولا بني رشد ولا كل واش كيقول ليه بوافي. حنا كازاوا معروفين بهذاك الطنج، كل واش كيقول ليه. حسن السعادة الله يحفظك، تونسي مبروك عواشرك الله يبارك فيكم. مصطفى الغربة خويا قوبي انت تما الله يحفظك ليا. باطا الله يعزك. واش نقول لكم مبروك عواشركم باش ما تمنيتو، كنتمنى يكون اخر فيديو ان شاء الله. ما بغيناش نبقاو نسمعوا هذا دار هذا دار هذا فعل هذا ترك هذا قعد هذا، فحشومه فلا داعي. اش نقول لكم ربي غيخلصكم. سعد خويا الله يحفظك ليا. اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله في هذوك الناس، اتقوا الله في الناس الضعفاء، اتقوا الله في الناس المهمشين. سيمو امير مال الزفزافي، الزفزافي راه عطيناه شوية، وانا من داك النوع اللي كيبغي يضرب شي واحد كيهرب، ما كيبغيش يبقى وراه، حيت انا كنبغي نفيق وكنمشي في حالاتي، كنزعزع وصافي. ما اش نقول لكم، الله يهدي ما خلق والله يهديكم على ولاد بلادكم. السلام عليكم، مبروك عواشركم لكم جميع وباش ما تمنيتو ان شاء الله بالصحة والعافية، والحمد لله راه حنا بخيرين والله لك الحمد. غنعاود نفسرها لكم هذوك، حيت كاينين واحد الكلاب ما كيخلوكش تهضر ولا كيقول لك ما عندي ما ندير به. كنفتخر je suis fier كمغربي وبيضاوي كازاوي، فهمتي؟ اما هذاك يبقى باش نخدم هنايا، باش ما بقاش مقابل مع بحالك نتايا. السلام عليكم، باش ما تبقاش مريح اختي كتصرف عليا، باش ما بقاش امي كتصرف عليا، فهمتي؟ يلا سير ديها في راسك وديها تنعس وقاري عليك الحمد لله. السلام عليكم.